تعال هنا. تعال هاي الدرج، تعال هاي الدرج، تعال ادخل بالباب. ادخل بالباب اللي يمك، ادخل بالباب اللي يمك. تعال. وين هاي؟ تعال تعال اصعد بالدرج، اصعد بالدرج. هذا الزومبي. اي اصعد اصعد اصعد، مالك دخل. لا ترمي لا ترميني. اجوا تنانين وال تنانين بسرعة بسرعة على هذا الناعم، على هذا الناعم. بسرعة بسرعة تعال هنا. تعال. وين؟ اجوا تنانين خرب انه يا وايد بس ندري هذول خلص طلع خرب انه. لا طحت، لا لا لا. تعال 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 هنا. وقطع. والله شو هالشوكة، والله شو هالشوكة واكل. خل اشغل ليلي. والله شو هالشوكة. حمودي والله شهدت شهدة واحد. تسمعني ولا؟ اسمعك اسمعك. ما تو خلصوا ولا؟ بقى بس واحد. واحد انت لو شايف السرعة مالتك ما طحت. يا ابي يلا ماتوا. انا بالحظ والله. والله طاحت طيحه وائل متستنى الضحك علي خرعه وين شردت. تسمعني وائل مو؟ اسمعك. لوتهم اقطعهم اذبحهم اذبحهم، شوف الفلوس اللي راح تجيني هسه. والله العظيم وائل بس والله سيطرة، انا طحت من طحت حتى الدرج. اصعد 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 تعال تعال اصعد منها. هذه يات جرحني ابن النقص، اوقف. هذه يات اوقف، خلي اجيبه يمي. ها هذا الديناصور الكبير الكلب اللي ذيك مرة. اوقف بس خلي اداوي روحي جرحني. ابتعدت انا ما صعد الدرج. والله لا تحرك لا تحرك على ما يجيك. اجاك اجاني اجاني رميت عليه. طحت. اصعد خرب شكلك. هسه بس خل جاي يجرحني مو يا اخي يدفع هذا يدفع خرب حظه حتى الحائط ما يفيد وياه. يعني يا طيحاني. اوف، واحد ما راح. اجي ارمي عليه، اجاني رميت عليه. لا لا ترمي، لا ترمي، لا ترمي عليه، انا خلي، انا معلي وال. اوه طيحاني. ولا ترمي عليه، انا معلي. اوقف، ما دخل، راح اجي يمي، اجي يمي، ما دخل، اجي يمي. لا ترمي علي، انا من ارمي علي يجي يمي حتى لو اجاك. يا اخي ليش يوقع هذا خاطر الله؟ كلش قوي هذا، خرب شكله. قبل اعطي bandage؟ اعطي bandage قبل اول ما تصحى. تلقاه طايحة بالقاع، واد تلقاه طايحة بالقاع. وين القاه يا زبالة؟ المكان انا اعرف وين دلت، يم ذيك الصخرة الكبيرة، يم ذيك الصخرة الكبيرة. هسه اجيك، هسه اجيك. حمود هسه مات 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 مات، خلاص هسه اجيك. مات. ما ادري شنو هاي. الدب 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 كلش عنده هواي جلود، هذا ايش عنده؟ اخذ، اقطع واخذ. على ما انا راح اشوف سلاحك وال، انت ظل هناك اقطع بيهم على ما اشوف سلاحك. ايش تاخذ؟ ايش تلقى اخذ. لحم، جليد، هاي شو اسمه. انت وين طحت بالله؟ هنا طحت اتذكرك. اذا ماكو حتى عيد تصوير، انا مسجل. عيد تصوير وشوف انت وين شو اسمه طحت بالضبط. لقيته، لقيته ال pickaxe. لقيته. ايه تعيش. مدفون جوه، ظل داس على ال tab ولقيته. شنو؟ زوم بالهاي. لقيته طاب جوه بالتراب ال pickaxe. اكو وال اصعد على البيت، اصعد على البيت. اكو واحد من انا دب ملوته به هواي جليد ما كفى. البيت؟ اي على البيت فوق. هاك هذا سلاحك، تعال اخذه، خلي اذب لك اياه بالقاع. ناظوره وهاي كل شيء بيه هو حطته.